سلام. اليوم جيت غادي ندوي لكم على الاي كوميرس. شنو هما لي زيتاب باش ننجحوا الاي كوميرس؟ غادي نحاول نجاوبكم على الاسئله اللي كانوا عندي حتى انا في راسي، كذا انه هما نفس الاسئله اللي عندكم حتى نتوما. داروا لكم ان بلوكاج، اليوم ان شاء الله غادي نجاوبوا عليهم باش تحيدوا عليكم هذا البلوكاج وتلونساو ان شاء الله في الاي كوميرس ديالكم وتجيبوا لي برودوي اللي بغيتو. اول حاجه غادي نبداو بها هي شنو هو لو برودوي اللي انايا باغي نبيع ولا اللي غادي نقد نبيع. هذا هو السؤال الاول اللي خصني نطرح على راسي، اللي خصني نبريباري ليه مزيان، ندير اون بيتيت ايتود دو مارشي داكوغ اللي غادي تخليني نعرف شنو هما لي بوزوان ديال لو كليون في المارشي، شنو هما الحوايج اللي نقدر نبيع، دونك شنو هو لو برودوي اللي غادي نقدر نجيب اللي غادي نقدر نبيعو. داكوغ دونك اول مرحله كتكون شنو هي اختيار ديال البرودوي. اختاريت لو برودوي ديالي. اول نصيحه من عندي، الا كنت مبتدئ نحاول ما نجيبش بزاف، نجيب واحد جوج ثلاثه ماكسيموم باش نقدر نتحكم فيهم، حيت بلوس عندي بزاف بلوس كنضيع وما كنعرفش شنو غادي نبيع وشنو غادي ندير وكيتلف عندي داكشي. باغ كونطخ الا تفوكاليزيت على حاجه وحده جوج ولا ثلاثه كنقد نمشي فيها مزيان وكنعطي فيها احسن. دونك اول مرحله سالينا الاختيار ديال لو برودوي، عرفنا راسنا شنو غادي نجيبو. غادي ندوزو للمرحله الثانيه اللي هي منين غادي نشري هاد لو برودوي. خصني ضروري نعرف منين غنجيب هاد لا مارشانديز اللي غادي فاش ناخذها، خصني ناخذها ان بوتي بري اللي باش نقد حتى انايا نمارجي فيها. داكوغ، حيت شنو هو اصلا انا علاش غادي نبيع باش نجيب واحد الربح اللي معقول بيان سور. دونك انايا بلوس كناخذ لو برودوي مون شير بلوس جو غان في ديك لا فون ديالو. داكوغ، دونك حيدنا علينا دابا لا بارتي برودوي، جبنا لو برودوي، عرفنا شنو هو، عرفنا ملي غادي نتقداوه. دابا غادي ندوزو كيفاش غادي نبريباريو لو كونط ديالنا. اول حاجه عندنا خصنا يكون عندنا ان كونط بونكير. عندي ان كونط بونكير مزيان، ما عنديش غادي نمشي لاي بنك، غادي نصوب ان كونط بونكير، غندير لا كرياسيون دان كونط بونكير وغادي نطلب من عندهم باش يديروا ليا لا دوتاسيون، ياكتيفيو ليا لا دوتاسيون باش نقدر ندير لاشا اي لا فونت اون لين، وباش نقدر حتى لا بغيت نسبونسوريزي pour mettre bien sûr en avant les produits ديالي باش يبانو بلوس pour avoir plus de clientèle. دابا غادي ندوزو للمرحله الرابعه اللي هي لا كرياسيون ديال لي باج. كنديروا اون باج فيسبوك دو بريفيرونس، فيسبوك اي انستغرام لي دو. النصيحه ديالي هي ما نخلطوش لي باج، يفو با ميكسي فريمون لي باج. كلنا عندنا دي باج فيسبوك وكلنا عندنا دي كونت انستغرام. داكوغ، دونك باج فيسبوك et Instagram professionnelle خليوها professionnelle. Essayez de ne pas partager la vie quotidienne ou machin, donc ما تخلطوش البيرسونيل مع البروفيسيونيل، خليوها une page que pour la vente. Bien sûr في الاول c'est pas facile d'avoir des abonnés, c'est pas facile d'avoir vraiment des clients اللي غادي يشوفوا لا باج ديالك. دونك شنو غادي دير؟ تبدا ديما بلونطوراج القريب ديالك، صحابك، جيرانك، لي كونيسونس ديالك، صحابك في الخدمه اكسيتيرا، كتوريهم لا باج ديالك باش كيقدروا يطلعوا عندك. بيان ايفيدامون الا قدرتي تسبونسوريزيها مزيان باش كتبقى طلع اون افون باش الناس كيشوفوك. قبل ما كنسبونسوريزي لا باج ديالي، قبل ما تنعطيها الناس تنبريباريها مزيان. اول حاجه في لا كرياسيون ديال لا باج، باسكو هاد لا باج ديال هادي هي اهم حاجه في هادشي كامل بيان سور. اي لو برودوي هو اهم حاجه، مي لا باج راه هي لانترفاس، هي لو ماغازان ديالك اون لين. داكوغ، دونك بحال حليتي لا بوتيك ديالك وصوبتي لي ستور ديالك وصوبتي لا بانتور ودرتي لا ديكوراسيون ايتترا، هذيك اكزاكتومون سي لو ماغازان ديالك، صافي كو عطاها لك غراتويتمون. نتايا كدير واحد الماغازان ديالك اون لين غراتويتمون، ما كتخلص لك لا ضريبه لا حتى شي حاجه. هذا هو لافونتاج. دونك هذا لافونتاج هذا خصنا نخدموا عليه، خصنا نربحوا منه، ما خصناش نضيعوه. داكوغ، دونك ها انا درت لا كرياسيون دو باج. اول حاجه كنختار لا فوتو اللي غادي ندير تكون قريبه ومعبره على هذاك لو برودوي اللي انا غادي نكوميرسياليزي. داكوغ، دونك اون تري بيل فوتو، اون بون فوتو وتكون كلير اللي غادي تريبريزونتيني في هذيك ليماج اللي غادي تريبريزونتي ليا هذيك لا ريبريزونطون ديال هذيك لا باج ديالي. ابري كندوزو لو نون ديال لا باج ديالي مهم جدا. خصني ندير ان نون اللي ساهل باش دغيا يلقاوني، ان نون اللي قريب لهذاك الشيء اللي غادي ندير، واكيد ندير ان نون اللي ماشي نكثر لي اكس ولا زيغريك ولا تيري وماشا. ندير ان نون تري سامبل نبسطها لكم، ان نون سامبل كوريكت وقريب لداكشي اللي كندير. il décrit ce que je suis en train de faire, ce que je vais vendre. سالينا من المرحله ديال لا كرياسيون، سالينا من لو تيتر، سالينا من لو نون لا فوتو. دابا غادي ندوزو لا بيوغرافي. لا بيو خصها تكون مقاده مزيانه، لي غران تيتر
سكيفو ماتر ايتترا، نشرح مزيان ديتايي شنو بغيت ندير. ابخي انا كريت لاباج ايتترا، درت كلشي. دابا غادي نمشي باش نشري البرودوي ديالي. نهار غادي نمشي باش نشري ما غاديش نشري دو غروس كونتيتي باسكو انا مازال ما عنديش كليان. غادي ناخذ بيان سور انا لو برودوي باغي نجيبو خصو يكون عندي، خصني نكون شايفاه، خصني نكون قيساه، خصني نعرف شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو، خصني نشوفو قدامي باسكو انا ماشي غادي نجيبو النهار الاول وغادي نبيعو الكليان وانا ما عارفاش دو كوا il s'agit. خصني نعرف لي زافونتاج ديالو، خصني نعرف لي زانكونفينيون ديالو. كاين بزاف ناس يقول لي انكونفينيون، كيفاش انكونفينيون انا غادي نبيع برودوي كنجيب فيه انكونفينيون؟ تو برودوي عنده انكونفينيون، غير هو خصو يكونوا دي انكونفينيون لي صغيورين. التليفون الا شريتيه وطاح لك تيتهرس، هذا سي ان انكونفينيون. شفتي كيطيح كيتهرس. خصني انا نقلب على بلوس دافونتاج كو دانكونفينيون. نكون ترونسبارونت مع لو كليون ديالي. الا سولني على شي حاجه واش فيه سيدي خايبه فيه هاد القضيه، ما نكذبش على لو كليون ديالي، نكون ترونسبارونت ونقلب على لي زافونتاج لي بينيفيس و سورتو لي كاركتيرستيك. جبت لو برودوي، نوقف عند واحد لو بوين مزيان بزاف. خصنا نعرفوا شنو هما الفرق بين لي زافونتاج اي لي بينيفيس. لي زافونتاج هو شنو هما لي زافونتاج اللي كاين في هذاك لو برودوي. لي بينيفيس شنو غادي يربح لو كليون من هذاك لو برودوي. كاين فرق باسكو انا يقدر يكون هذاك لو برودوي فيه بزاف لي زافونتاج ولكن انا ما عنديش بينيفيس فيه. دونك انا خصني نقلب على لو بوزوان ديال لي كليون سيبل ديالي واش هما عندهم دي بينيفيس من هذوك لي زافونتاج. فهمت لو برودوي. دونك غادي نقلب على دو بيل ايماج على داك لو برودوي، غير جوجل يوتيوب على اي برودوي جبناه غادي ناخذ دو بيل ايماج نحطو ما قل ودل ديسكريبتيف مع لي زافونتاج ديالو. بينيفيس دوا معايا الكليون نشرح ليه لي بينيفيس ديالو، نحاول نقنعو، نعرف كيفاش نقنعو. ديما كيكون عندي لو برودوي. علاش؟ حيت ابخي اون فوا غادي كونتاكتيك لو كليون، اون فوا غادي يعيط لك واحد لو كليون سلام سيدي سلام لاله عافاك انايا راه ما تنثقش في هاد لي زاشون ان لين، راه شحال من مره دارت ليا عافاك واش تقدر تاخذ لي اون فوتو ريال، اون فوتو ريال ديال لو برودوي بيان سور بغاها مخيوده بالتليفون. نتايا اول حاجه خصك تكون دير اون بون تري بون بريز لا فوتو ديالك ديال لو برودوي ديالك باسكو يقدر يكون برودوي واعر زوين ولكن نتايا ما صورتيش ما بانش ما عطيتيش tu l'as pas mis en valeur هذاك لو برودوي بهذيك لا فوتو اللي درتي. دونك ديما يكون عندنا ان شون دو فوتو زوين بروبر. نكونوا بريبارين واحد لا بيتيت زون في الدار عندنا اللي كناخذوا فيها لي فوتو، واحد اون بيتيت زون بوف ولا شي حاجه هكا مع شي فون بلون ولا شي حاجه شي فون زوين ونصوروا فيه باش بور ميتر اون فالور. شي حاجه خصو يكون عندنا لو برودوي. فاش كنمشي نشري مع السيد داك الجمال ولا داك السيد اللي كناخذ من عنده كنقول له فوالا سيدي اليوم انا ما غناخذش من عندك لا كونتيتي حيت مازال ما عنديش لي كوموند، غادي ناخذ من عندك غير وحده ولا جوج، غادي نمشي نتيستيهم نجربهم حتى اللي طلب من عندي الكليون راه غادي نصورهم ليه باش حتى انا نعرف راسي واش خدام ليا ولا ما خدامش ليا. فهمتوا كيفاش؟ دونك هادي هكا كيفاش كنتعاملوا في الاول. عندي كليون عجبو داكشي كونتاكتاني لو بروميير كليون. لو بروميير كليون ما كنتعاملش مع الاساس غادي نبيع ليه وغادي يمشي بحال هكا، لا نقدر ناخذو كوم ان كليون امباسادور، ناخذو كوم ان كليون فيديل حيت هذاك لو كليون يقدر يشكرني ابخي، يقدر يجيب لي صحابو، نقدر هو نبقى نتعامل معاه. دوكو ما كنتعاملش معاه بوغ هذيك لانستون اي سي لي كليون ديالنا نتعاملوا معاهم افيك سوان، نعطيوهم وقتهم وعمرنا ما نقولوا كاين وانا باقي ما عنديش لو ستوك. واخا بلاتي انا نشوف لك لو ستوك ونعيط للسيد اللي كنتقدم من عنده، الو سيدي واش عندك هاد لارتيكل راه طلب لي واحد السيد شحال عندك انا خصني 10 كاينين تري بيان. نعاود نعيط للسيد السلام عليكم سيدي هي ايفيكتيفمون راه كاين 10 لي زارتيكل اللي خصك مفوقاش ان شاء الله. نتفاهموا معاه على المود دو بايمون، نكونوا تري كلير في لو مود دو بايمون شوازي ديالنا، واش غادي تخلص بكارت خلص لور دو ليفريزون كيفاش ايتترا. دابا غادي ندوزو لا ديرنيير ايتاب اللي هي لا ليفريزون اللي هي مهمه جدا. عمرنا ما نتعطلوا في لا ليفريزون، عمرنا ما نعطيو ان ديلي اللي ما غاديش نقدروا نخرجوا فيه ولي ديلي ما يتعطلوش بزاف ونكونوا عند الكلمه ديالنا. وديما خص يكون عندنا ان بلان بي في لا ليفريزون، ما نبقاش واحد في لا ليفريزون الا كانت اور مدينه ديالكم مثلا انا جو سور كازا، الا كانت اور المدينه ديالكم راه كاينين دابا بزاف كاينه امانه ايتترا اللي نقدروا نصيفطوا معاهم. كانت سور المدينه ديالكم سواء كتختاروا دي بوين ريلي سواء كتختاروا نتوما كتمشيو تصيفطوها تديروها ليفريزون ادميسي نتوما ني تكون لي سيمو ايتترا. او بيان كاينين دابا دي ليفرور كاينين طابيو ليفرور ماروك ايتترا ولا هذا كتلقاو دي ليفرور اللي هما فريمون كاينين دي سوسيتي دابا اللي كتلقاو لي ليفرور اللي حداكم غير في لونطوراج ديالكم لي سون تري فياب. دونك كوم سا ما كتحتاجش انت كاع تحرك ولا ديبلاصا. كاين الناس اللي ما كيبغيوش يديبلاصاو، كاين اللي با موتوريزي دونك غادي يخسر في داك الديبلاسمون ايتترا، كاين اللي الا با اونفي دو سو ديبلاسي حقو ما بغاش يديبلاصا، كاين اللي هو خدام حيت الاي كوميرس سواء كاين اللي دارو باش يدخل ان اوتر ريفونو وهو خدام
ما بغاش يتوشي في الصالير ديالو، بغا هذاك يخدم هو اللي دوز به لو موا ديالو، الصالير عنده ما يدار به. كاين اللي داروا كوم ريفوني هو جالس في الدار وهذا باغي يخدم به، دوكو كاين اللي ما مساليش، كاين اللي ما باغيش يمشي ديبلاصا. كاين هاد لو مويان انا طونك ريفوندور كنشوف لي ليفرور لي ديسپونيبل حدايا، وكيمشي هو كنعيط له كيديبلاصا. الو كتكون انت داير معاهم الو السلام عليكم، عافاك غادي تمشي عند ديبو فلان فلاني مثلا، غادي تجيب ليا واحد 15 ارتيكل من هذه، عافاك وغادي تفرقهم ليا على هاد لي زادريس اللي غادي نعطيو هاد لا دات فلان فلانيه، اي سي فيابل و سي اونيت زعما لو سيرفيس ديالهم ايتو. فوالا كانت هذه هي الحلقه ديال اليوم. كنتمنى انني نكون ما طولتش عليكم، وكنتمنى انني عطيتكم فريمون لي ريبونس ديال لي كيسيون اللي كيدوروا ليكم اون تيت، ولا كان هذا هو لو بلوكاج ديالكم حيدوه وبداو لونسي فو بروجي ان شاء الله. شفتوا لو اي كوميرس فيه الربح، والا ما دخلتيش بزاف غادي تدخل او موا باش تعيش، باش دوز لا جورني ديالك. يعني ضروري فيه لو ريفونو، خصك غير تعرف تخدم فيه، وخصك السيروره ديال العمل ديالك ما توقفش الخدمه ديالك، خصك تكمل فيه باش يمشي ليك مزيان. نتمنى ان هاد المعلومات تكون فاتتكم وحيدوا عليكم العكز، ونوضوا باش تبداو لي باج ديالكم. ان شاء الله في الحلقات الجايين غادي نحاول باش نتكلم لكم على ديفيرون تيب ديال لي كليون وكيفاش نتعاملوا معاهم. الا عجبتكم لا فيديو خليو لي دي لايك، خليو لي دي كومونتير، ابونيفو وفعلوا الجرس باش يطلعوا لكم لي فيديو جداد ان شاء الله كاملين. من هنا لتما ان شاء الله نلقاكم على خير. سلامه.